السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني وأحبابي وأخواتي الكريمات في كل مكان. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قد يظن الظان عندما نؤكد كثيرا على الاجتهاد في الطاعة والعبادة وكسب الوقت وكذا أن المسلم والمؤمن حياته كلها جد واجتهاد وتعب وعمل وكذا. يقول يا أخي طيب إذا كان هكذا متى يأخذ قسطا من الراحة؟ ألا ينبغي أن يرفه عن نفسه؟ ألا ينبغي أن ترى زوجته أو يرى أولاده منه بعض الراحة، بعض الهدوء، بعض النكتة، بعض اللطافة كذا؟ نقول نعم. الإسلام لا يريد أن يجعل المسلم جامدا قاسيا صلبا، لا أبدا. كان من القواعد التي يذكرها لنا شيخنا رضي الله عنه وارضاه يقول: لا تكن يابسا فتكسر ولا تكن لينا فتعصر، ودائما خير الأمور أوساطها. وديننا لم يدعو أبدا للجمود والصلابة لا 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 أبدا، بل ورد: ربحوا القلوب ساعة فساعة فإن القلوب إذا كلت عميت. نحن نعلم أنه في المدارس منذ كنا صغارا كانوا يعني يصلون الحصة الأولى بالحصة الثانية، بعدين يعملون 20 دقيقة فرصة، 100 دقيقة درسين متواصلين و20 دقيقة بيناتهم فرصة، وهكذا. ولو لم يكن هناك فرصة كيف بدهم يأدوا الطلاب دروس 5-6 دروس مع بعضهم البعض؟ لا يستطيع يعني العقل أن يستوعب بشكل جيد، ولو استوعب يكون استيعابه قليلا وضعيفا جدا. فلا بد أن يكون هناك راحة. كذلك الأمر في الطاعة في العبادة: روحوا القلوب ساعة فساعة فإن القلوب إذا كلت عميت. يعني لا مانع أن يكون هناك شيء من الطرفة، شيء من النكتة. فالنبي صلى الله عليه وسلم كان يمازح أصحابه ولكن لا يقول إلا حقا. انتبهوا، يمازح أصحابه ولا يقول إلا حقا عليه الصلاة والسلام. كان سيدنا سماحة الشيخ أحمد كفتار الله يرضى عنه أيضا يمازحنا، وما مزح معنا مزحة إلا حقيقية، ما كان يمزح مزاحا كما يمزح أحدنا، لا أبدا. من جملة ذلك مثلا قال: يا ابني زرت أندونيسيا ووجدت فيها قطة أكبر من جمل. فصار الإخوة والأحباب يقولون: سيدنا كيف قطة أكبر من جمل؟ القطة هالقد والجمل قديش كبير؟ يقول: يا ابني القطة اللي هالقد قد عمرها 2-3، الجمل اللي هلا ولد من بطن أمه عمره يوم، قديش قده هالقد؟ أنا عم بقصد العمر، فهي أكبر من الجمل بالعمر. فهذه ممازحة ولكنها حقيقة وغير ذلك. والمهم حتى نتنشط على الطاعة والعبادة لا بد أن يكون هناك شيء من ترفيه النفس، وخاصة في هذه الأيام أن يكون الترفيه ما بين الأب والزوجة والأولاد. بعض الآباء يحب أن يفرض سلطانه وسيطرته على أبنائه، فلا يريد مزاحا ولا يريد مداعبة ولا ملاطفة. لا نقول هذا خطأ. فالنبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم كان يسهر مع نسائه، وهو كره السهر بعد العشاء، ولكن مع نسائه سهر عليه الصلاة والسلام، وسهر أيضا مع ضيوفه صلى الله عليه وسلم. وجلس مرة مع نسائه كما جاء في كتاب الشمائل للإمام الترمذي، فحدثهن حديث أم زرع، حديث مطول. وبآخر الحديث النبي عليه الصلاة والسلام يلتفت على السيدة خديجة، على السيدة عائشة، فيقول لها: كيف كنت لك؟ ألم أكن لك خيرا من أبي زرع لأم زرع؟
صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. والمهم شهر رمضان طبعا نحن نؤدي فيه ما افترض علينا وما سن لنا، فرائض وسنن وكذا إلى آخره، ولكن أيضا مع ذلك لا مانع أن نمضي شيء من الوقت مع الأولاد. لو كان هناك مثلا أي مداعبة بأشياء لم يحرمها الشرع لا بأس بذلك. لو كانوا صغارا النبي عليه الصلاة والسلام كان يركب سيدنا الحسن والحسين على كتافه ويمشي فيهم ويقول لهما نعم الجمل جملكما ونعم الراكب أنتما عليه الصلاة والسلام. أنا بذكر سيدنا الشيخ رجب رضي الله عنه وأرضاه، وكنا لا نزال في جامع سعيد باشا، فكان سيدنا لما أنا صوم للمغرب يحملني على كتافه ويفتني ببستان الجامع، كان في البستان كبير، يفتني ببستان الجامع لأني صمت للمغرب، وهو عم يركض وينطط فيه رضي الله عنه وأرضاه من فرحه. هذا ما علمنا إياه شرعنا الحنيف، كل ذلك من أجل أن نكون في حال لطف وفي حال أنس وفي حال محبة مع الزوجة والأولاد. من كان على غير ذلك ربما يخسر محبتهم، ومن كان على نهج النبي صلى الله عليه وسلم لا شك سيكسب محبة أهله وأهل بيته، وسيكون بإذن الله تعالى عندهم نافذ الكلام، أمره مسموع. إذا قال لهم افعلوا يفعلون، إذا قال لهم افعلوا يفعلوا، لا تفعلوا لا يفعلوا. هكذا هو حاله إذا كان محبوبا لديهم. أما إذا كان جامدا قاسيا صلبا ما بيصدقوا أنت يطلع من البيت وما بيسمعوا كلامه ولا بينفذوا حديثه. نقول اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا متقبلا برحمتك يا أرحم الراحمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.